فنسأل الله عز وجل أن يجمع قلوبنا وكلمتنا مع ولاة أمرنا على ما فيه خير وصلاح ونفع وهدى، ونسأله جل وعلا أن يرحم الميت من ولاة أمرنا، وأن يعين وأن يوفق وأن يسدد الأحياء منهم، ونسأله عز وجل أن يحفظ علينا في هذه البلاد دينها وتوحيدها وأمنها واستقرارها ورخاءها، ونعوذ به عز وجل من شر الأشرار وكيد الأعداء.